Très bien، بدات la vidéo. السلام عليكم l'équipe، هاي ليك la vanne 3 voies، la vanne multivoies هادي تاع فيلتر. كي تكون هاد la position filtration، يجي الماء من la piscine منا، يدخل لهنا، يسيل على ال diffuseur من الفوق، يهبط على les crépines، يعاود يخرج منا. هادي filtration، يعاود يروح la piscine، يجي من la pompe، يدخل لهنايا، يدخل في ال diffuseur لداخل، يروح من الفوق، يعاود يهبط من تحت من les crépines، يعاود يخرج منا، يروح لي la piscine. هادي mode filtration، هاي filtration، يدخل يتفلترا، يعاود يخرج. ومن بعد une fois نشوفوا ال mano هدايا، هاي تشوف كاين mano، كاين les filtres، كاين plusieurs filtres. هذا فيلتر صغير. هاد ال mano كي يكون هنايا في ال bleu tout va bien، كي يكون في ال bleu tout va bien. une fois يديباسي ال bleu هدايا، الفلتر تاعنا راه موسخ. واش نديرو؟ نطفيو la pompe carrément، la pompe تطفى، parce que عمرك ما تمس هادية و la pompe شاعله. لازم تطفي la pompe وديرها lavage، backwash، lavage، تقلبها تجيبها لهنا. واش يصرى؟ يولي الماء يجي من la piscine، يدخل منا، بصح ما يوليش يهبط من الفوق، يولي يطلع لي من تحت من les crépines، يطلع ويخرج، يروح منا l'égout، يروح ينيطواي ينيطواي les filtres، ينيطواي، يروح خليها un bon moment. حتى كاين واحد ال voyant هنا، هذه ما عندناش فلتر الجاي، ان شاء الله نعاود ندير لكم explication. انا واحد ال voyant هنا تشوف la qualité تاع الماء. une fois تشوف الماء بلي خلاص بدا يولي بيض، تنحاو كامل les incrustés هادوك، عاود طفي la pompe تاعك وديرها rinçage. Rinçage، rinçage وشنو؟ يعاود يجي الماء من la piscine toujours، يدخل منا، يدخل من الفوق، ومن بعد ما يعاودش يولي la piscine، يعاود يروح l'égout، يدخل من الفوق من ال diffuseur، يعاود يروح l'égout، يعاود يرجع لي الرمل كاع لبلاصتو، يعاود يزيد ينقيه les parties اللي قعدو من الفوق، يعاود يروح l'égout. هذه rinçage ديرها واحد 20 20 jusqu'à 20 25 secondes maximum، ومن بعد نعاودو نطفيو la pompe تاعنا، نعاودو نرجعوها filtration. كي تشعل la pompe تعاود تلقى باللي الفلتر تاعك في هاد la partie الزرقاء ولا الخضراء، tout dépend ال mano، سما tout va bien، الفلتر راهو نقي. هذه هي. ومن بعد غادي نزيد نفهمكم في les autres positions. عندنا recirculation، هادي recirculation، هادي يجي الماء من la piscine، يدخل la vanne، يعاود يروح، ما يجوز كاع الفلتر. تسمى الماء يجي من la piscine، يدخل la vanne، يعاود يروح، ما يجوز كاع ال filtre. Recirculation هادي نديروها كي نديرو ال chlore وال flocculant باش يروحو rapidement، باش يذوبو rapidement، نديروها هادي recirculation. ومن بعد عندنا close، close مغلوقه، la vanne ما تريسيفي ما تبعت. Close هادي la vanne مغلوقه، close fermée، la vanne ما تريسيفي ما تبعت. طفي la pompe، ديرها close كي خلاص، c'est bon، خلاص la saison. وعندنا waste، waste كنحبو نفيديو la piscine، نغلقو skimmer، نغلقو brise-balai، نفتحو غير la bande de fond، نديروها waste، نشعلو la pompe، تولي تجيب la piscine وتفيدي، ترمي direct l'égout. هذه هي la vanne multivoies.